السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. من قناة عصافير جنة أطفال نقدم لكم حبايب الحلوين، يا رب دايما مبسوطين بابا ماما منورين. ورجعنا النهاردة بحدوتة جميلة مسلية ومفيدة. الحدوتة بعنوان أنس في حديقة الحيوانات، إعداد الدكتور محمد علي سعد. أنس في حديقة الحيوان، إعداد الدكتور محمد علي سعد. في يوم الجمعة قرر والدان أن يأخذ الأولاد في نزهة إلى حديقة الحيوانات حتى يشاهدوا الحيوانات والطيور والمناظر الطبيعية الجميلة. فرح الأطفال كثيرا بهذا الخبر السعيد، وفي الصباح الباكر استيقظوا وصلوا صلاة الفجر وقرأوا وردهم من القرآن والأذكار، ثم تناولوا فطورهم واستعدوا لهذه النزهة الممتعة. وركب الجميع السيارة حتى وصلوا إلى حديقة الحيوانات. عندما دخل الأطفال الحديقة رأى أنس الصغير كثيرا من الناس مزدحمين في كل مكان، ورأى الأسود والنمور والفيلة والنسور والصقور، ولم يكن أنس رأى هذا المنظر من قبل، فبدأ يشعر بالخوف وأمسك بيد أخته روين بشدة. لاحظت روين بأن أنسا شعر بشيء من الخوف على غير عادته، فمالت عليه واحتضنته بشدة وقالت له: لا تخف يا أنس، فأنت دائما شجاع وقوي، وهؤلاء الناس طيبون، جاءوا حتى يستمتعوا برؤية الحيوانات، وكذلك هذه الحيوانات لا تؤذي أحدا، فإنها محبوسة ومعزولة عن الناس. وقالت له أيضا: واعلم يا حبيبي أننا ما دمنا نصلي ونذكر الله ونقرأ القرآن فإنه يحفظنا من كل شر، ولن يستطيع أحد أن يؤذينا أبدا ما دام الله معنا. ذهب الخوف عن أنس وأخذ يحضن روين بشدة ويشكرها على كلامها الهادي وتطمينها له. أخذ أنس يقترب ليستمتع بمشاهدة الحيوانات الكثيرة التي لم يرها من قبل، ويرمي لها بعض الطعام ويقول: سبحان الله سبحان الله، تبارك الله أحسن الخالقين. أخذت العائلة تتجول في الحديقة وأنس في أشد السعادة والفرح والسرور، وأخذ يلتقط الكثير من الصور ليحتفظ بها وتذكره بهذه الرحلة الرائعة. فوائد القصة يا أحباب: الله معنا يحفظنا ويحمينا ما دمنا نعبده ونذكره. من كان الله معه لا يخاف أبدا من أي شيء. على الأخ دائما أن يقف بجانب أخيه ويساعده ويوجهه.